السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. معكم مطبخ أم رضا البسيط، ووصفتنا اليوم ميني كيك بالمكسرات بدون كريمة، كيجي أكثر من رائع. جربوه غادي تعتمدوه إن شاء الله لوليداتكم. ما تنسونيش من التشجيعات ديالكم في القناة والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. غادي ندوز معكم المكونات. هنا عندي كأس ديال السكر حبيبات مع كأس لاروب ديال زيت المائدة، كأس ديال قهوة سريعة الذوبان، جوج بيضات، وعندي جوج كؤوس ديال الدقيق الابيض، جوج خمارات ساشيات، عندي كاكاو، عندي ساشيه وحده، ممكن تضاعفوا الكمية كيبقى لكم الاختيار على حسب الذوق. عندي رشه ملح، عندي المكسرات كما كتلاحظوا اللي انا déjà محمرين وما فيهمش الملحة. بغيتو تخلوهم صحاح هكاك خلوهم، بغيتو تقطعوهم طريفات صغار ماشي مشكل. عندي العسل والزبده اللي غادي نعسل بهم هاد المكسرات، تقريبا غادي ناخذ جوج معالق من كل حاجة. صافي غادي نطرب هنايا البيض والسكر مع الملح، رشه ملح لتصحيح الذوق. غادي نضيف الزيت والقهوة اللي وضعت هنايا، معلقه كبيرة ديال القهوة مع كاس ديال الماء بطبيعة الحال غليان. صافي غادي نضيف الدقيق تدريجيا. صافي كنستمر حتى كنسالي الكمية كاملة اللي عندي. هذا هو القوام. غادي نضيف الخمارات. وغادي نخلط مرة اخرى حتى يندمج ليا عفوا الخليط. صافي هنا غادي ندوز نعمر les moules. غادي ندهنهم اولا بالزبده كما كتلاحظوا ونرشهم بالدقيق. صافي كنعمر تقريبا النص، طريقه مفهومه. صافي هنا كملت التعمار ديال les moules. غادي ندخلهم للفران على عافية متوسطه، غادي نشعل عليهم من الاسفل حتى يتحمروا ومن بعد نشعل عليهم على الوجه. لاحظوا القوام ديالهم كي كيجيو رطيطبين، ما كياخذوش الطياب بزاف، تقريبا واحد ربع ساعة. لاحظوا كي كيجيو خفاف. كنتمنى تجربوهم في هذا العيد وتردوا عليا في التعاليق ديالكم الزوينة. صافي هنا غادي نفرغهم من les moules. صافي هنا غادي ندوز نعسل المكسرات. غادي ندير جوج معالق كبار كما قلت لكم ديال الزبدة، وكيبقى على حسب الكمية اللي عندكم ديال المكسرات، مع جوج معالق ديال العسل. العسل راه déjà منزلاه لكم في القناة. صافي بعد ما دابت لينا الزبدة واندمجت مع العسل غادي ندير المكسرات. راه ما كياخذوش الوقت بزاف، هنا راني قطعتهم طريفات. صافي وغادي نحرك حتى يتعسلوا ليا ويندمجوا. صافي هنا غادي نطفي عليهم وغادي ندوز نعمر الميني كيك على هذا الشكل. غادي نعمرهم مزيان وغنستمر حتى نسالي الكمية كاملة اللي عندي. وصافي غادي نوضع خطوط بالشوكولاط الابيض، ممكن يبقى لكم الاختيار في التزيين. لاحظوا الشكل ديالهم كيجي راقي، كيجيو لذاذ بزاف، خفاف. تنوعوا بهم المائدة ديالكم في هذا العيد. وعواشركم مبروكه، دمتم في رعاية الله، والى فيديو قادم ان شاء الله.